سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا عليكم السلام. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل ಅಷ್ಟು ಮೇನ್ ಜಾಗ ಮಳೆ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಕಿಚನ್ ಎಷ್ಟು ಮೇನ್ಗೆ ಎಷ್ಟು ಮನೆಗೆ ಹೋಗ್ತಾರೆ ಹೆಂಗೆ ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟಾರೆ
Anche zampe con lei sono sempre اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم يا حبيب السلام صلوات عليك Vamos agora Rosa vai fazer. Vídeo, né? Nada com o dia ne de devede. يا باشا روح منك حجي ابا بيرو اضربي Rosa kuna? بدرس حجي غير بيس بدرس Rosa. La Rosa kuna? محمد الخزاين Böyle kuna? محمد كشي خدرمي لا حسب لا حسب. هيدر بيس بدرس هيدر تعالوا بيسا حمينك يا زعل حمينك يا زعل حجي حمين يا حجي بيسار سيدي بيسار طريقة اخوان عبد العافية طريقة ضيف الرحمن عبد العافية طريقة اخوان طريقة جاية